السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم اليوم بحلقة جديدة عن خبز مميز ومشهور كتير وبيحبه الكبير والصغير. هو خبز تميس، هو خبز أفغاني مشهور كتير. على بركة الله حنبدأ بالمقادير. فهلا انتم بدكم مثل ما علمكم من زمان احفظوها: 3 كاسات طحين، 3 معالق كبيرة حليب بودرة، 3 معالق كبيرة زيت، 3 معالق لبن، معلقتين خميرة، معلقة سكر، بعدين معلقة صغيرة ملح، وكاسة ونص مي. تخلطوها مع بعضهم ل 8 دقائق. بعدين بتحطوها بعد ما تبخوها بزيت بتحطوها بوعاء بتغطوه لشي ساعة ساعتين حتى ترتفع. تطلع معكم هالعجينة هاي مثل ما شايفينها هاي. هلا هاي خالصة. هلا هاي بنزتها هون على محل فيه يا طحين يا زيت. حطينا العجينة هلا هون بنشدها وبنمطها. هلا هاي بنقسمها نصين، شايفين مساويهم طابات صغيرة. ندهن ايدينا بالزيت ونفرد الرغيف على هالورق هاد. هلا بغطيه شي ربع ساعة نص ساعة لحتى يرد ينتبه شوي. فايدينا مبلولة بتكون هدول ما داير. حط له سمسم. طلعناها من الفرن على 350 فرنهايت بعد 25 دقيقة. ان شاء الله تجربوه بيتكم تدعونا، ولا تنسونا من الاشتراك واللايك والسبسكرايب والدعاء. اذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.